السلام عليكم. اليوم ان شاء الله حبيت نعطيكم فيديو على لي زارغيمون اللي غتنفعكم ان شاء الله في الروايه تاع دارني جور دان كونداني. لي زارغيمون كونتر لا بين دو مور. اول حجه il est inhumain de faire mourir un homme en pleine santé au milieu de sa vie. يعني غير انسان اننا نقتلوا واحد الانسان اللي هو باقي بصحه جيده في منتصف الحياه ديالو. Il est moralement grave, اخلاقيا خطير de tuer un homme avant qu'il ait pu régler ses problèmes avec lui-même et avec la société. قبل ما انه يعالج المشاكل ديالو مع نفسه مع المجتمع، ما كانتوش فرصه للتوبه. il n'y a aucun respect de la mort ni pour le condamné ni pour son cadavre. بهذا الحال ما كنحترموش هذاك الانسان الجثه ديالو، لان بحال كنلعبوا فاش كيتقطع عليه الراس. il y a moins de crimes de sang dans les pays qui ont aboli la peine de mort. il y a moins de crimes يعني اقل ديال الجرائم ديال الدم في الدول اللي ما فيهمش حكم ديال الاعدام. وهذا الشيء سي فري، لحقاش الا لاحظنا مجموعه من الدول اللي فيها الاحكام ديال الاعدام مرتفعه كنلقاو في نسبه الجرائم مرتفعه جدا، في حين ان الدول اللي ما فيهاش كنلقاو العكس. l'exécution peut causer de longues et atroces souffrances physiques. يعني غير مجرد قبل ما ننفذوا الحكم ديال الاعدام غير داك الانتظار كيسبب واحد المعاناه اللي هي صعبه، وهي لو كا تاع لو كونداني عندنا في ليستوار. الا شفتوا على ان في الانتظار ديال ليكسيكسيون كان بزاف تاع المعاناه، بزاف تاع العذاب كيعاني اصعب من الاعدام بنفسه. L'homme sait qu'il est mortel, mais il ne lui appartient pas de connaître à l'avance le moment de sa mort. Mortel ça veut dire لأن كنا ميتين، mais ما كنعرفوش، ممكنش نعرفو من قبل، باسكو لو فيت انك تعرف قبل لو جور que tu vas être، يعني النهار اللي غتموت فيه صعيبه. وهذه هو الحاله ديال لو كونداني اللي عندنا. La famille de condamné est innocente. Pourtant, il est aussi victime de ce châtiment. العائله ديالو بريئه، رغم ذلك حتى هي ضحيه تاع هذا العقاب. وهذا هو الحاله تاع لو دارني جور، ان هذا لو كونداني غادي يخلي اون فام، غيخلي اون مي، وغيخلي اون في، ام وزوجه وطفله 3 سنوات. شكون غيعيلهم؟ ما كاينش الاب. وكنهضروا على فرنسا لو 19 سيكل، القرن 19، يعني مجتمع محافظ. كيفاش غيكون مصيرهم؟ دونك حتى هما راه تعذبوا معاهم ابرياء. دونك هذا ماشي عداله. La justice politique ou militaire est partielle et change selon le pouvoir en place. دونك كنهضروا هذاك على العداله السياسيه والعسكريه، هي كتبقى جزئيه، يعني ما كاينش حاجه اللي كتبقى ابديه. أن la misère sociale est un facteur de délinquance et peut pousser au meurtre. يعني هنا كنهضروا على أن البؤس الاجتماعي هو عامل ديال اللي نقدروا نعتبروه ديال التهميش، وأن الإنسان يقدر يدفعو الجريمة. La peine de mort est un meurtre. أصلا الحكم ديال الإعدام هو أصلا جريمة. Ceux qui la décident et l'exécutent sont des meurtriers. وحتى اللي قرروا حتى هما راه مجرمين، حتى هما كيقتلوا واحد الشخص. La peine de mort en ne règle rien. بالنسبة للحكم الإعدام ما كيعالج والو. Pour poursuivre les membres de la famille des condamnés plongeant à leur tour dans la délinquance، حتى هما غادي يعيشوا التهميش، وحتى هما يقدروا يطيحوا في الجريمه، كيف ما الحاله اللي كنا شفناها في شابيتر 23 فاش هضرنا على داك لو فريوش، لو نوفو فريوش غيتبادل معاه لا سيلول في بيسيتر. داك السيد حتى هو كان الاب ديالو تحكم عليه بالاعدام، وشنو كان مصير الابن؟ التهميش والمعاناه، السرقه، دخل الحكم عليه بالاعمال الشاقه، وفي مصيره في الاخير كان الاعدام. داكوغ، دونك غنحبس ان شاء الله عند هذا الجزء هذا، وغندير ان شاء الله فيديو ثاني، جزء ثاني على بعض الحجج اللي غنستعملوها في لو ديرني جور دان كونداني. بالنسبه للمنهجيه ديجا حاطه لكم منهجيه عندي هنايا في القناه، غنحط لكم ان شاء الله منهجيات اخرى اللي غيقرب الجهوي. ولكن ما تنساوش تشجعوني بالاشتراك وبلي جيم باش انا نشجع ونحط لكم فيديوهات اكثر. بون شانس.